السلام عليكم شباب. الشباب، طبعا من عنوان الفيديو واضح ليه جايين نحل ال track بتاع سولجا بتاع برنجية. برنجية، طبعا برنجية دي عندنا سجاير في السودان هناك اسمها سجاير برنجي. طبعا هسه كلامي بقت معدومة، لكن فيها في السودان في بعض المناطق. فبرنجية دي عندنا سجاير في السودان هناك. فسولجا نزل track بعنوان برنجية. فال track ده قديم من 2022، لكن track عجيب مرة واحد. ونحن الليلة حنشوف ال track ده مع بعض ونحلل ال track ده ونستمتع من الكلمات اللي كتبها سولجا في ال track العجيبة دي. فقبل ما نبدأ، تنسى ال like وال share والمتابعة، عشان لو انت من محبين سولجا او من حليم اعمل like وتابع القناة، وحتنزل حاجات هنا ظابطة يا صاحبي. ويلا نخش في ال intro. يلا يا جماعة، ده سولجا. فيلا سولجا ده حنسمع ال track ده مع بعض. يلا يا سولجا ابدأ. اي اي، عكس طريقكم ما هنا وقلبت قبلي، اتساءل ان كانت تلك اللبوة وام هذا الشبلي. اوه، عكس طريقكم ما هنا وقدرت اتساءل ان كانت تلك اللبوة ام هذا الشبلي. اوه، كلام ظابط والله. عكس طريقكم ما هنا وقلبت قبلي، اتساءل ان كانت تلك اللبوة وام هذا الشبلي. تفضل فاشل طول ما دمك بيغلي، ما تكون حصانة صاحبي الله خلقك بغلي. اوه، تفضل فاشل كل ما دمك بيغلي، يعني حتكون فاشل طول ما دمك بيغلي، يعني طول ما انه انت عندك حسد في قلبك ودمك خليان كده حتكون فاشل. يعني صفي النية يا صاحبي، امورك حتمشي. بيغلي، ما تكون حصانة صاحبي الله خلقك بغلي. اوه، قال لك ما تكون حصان يا صاحبي الله خلقك بغلي. البغل طبعا البغل بتعرفوه جزء من الحصان وجزء من الحمار، ده البغل. طبعا معظم الناس بتعرف البغل، يعني ما في داعي اوضح لكم. شارع مونكي شارع والجيزي، حاميكم من النوم مما جيت من ماليزي. اوه، شارع مونتي شارع والجيزي، حاميكم من النوم مما جيت من ماليزي. يعني قال حماهم النوم ال rappers السودانيين مما جو من ماليزيا. اوه، انت يا سولجا كعب والله، والله صح. يعني في rappers كده انت حميت النوم، لكن هو رد لك في ال track اخير كده، انت لسه ما رديت له. انتوا طبعا كلكم عارفين منو. هاي الزول اللي عارفه اكتب لنا في الكومنتات. شارع والجيزي، حاميكم من النوم مما جيت من ماليزي. king ال rhythm مكلاش الناس تلتزم. اوه، king ال rhythm مكانات الناس تلتزم، يعني هو ال king الناس كلها تلتزم. اوه، سولجا انت كعب يا man. اخينا طبلة تضانك ترتزم، رؤية خماسية انت بتخبط، niggas في الاستوديو قاعدة تخطط، خانق فوني شام متشتت، ما تضرب لي دوني لو بجد. اوه، niggas في الاستوديو قاعد تخطط، ما تطلب لي لتوني لو بجد. يعني احنا في الاستوديو قاعدين نخطط ما تضرب لنا توني. قال لي انت ما تيجي تضرب لتوني. توني ده طبعا ال producer، تمام كلكم عارفين توني سوبر ومشاكل والجماعه ده كلهم، ديل كلهم بروديوسرات، يعني من الناس اللي بيصنعوا المزيكا دي ذاتها. متشتت، ما تضرب لي دوني لو بجد. في السير رئيس تبقى مريس، لا من الاساطير في ال team تقول باريس عارف. اوه، السر رئيس سم ال team تقول باريس، يعني لا من اللعيبه دي كلها تقول له باريس، يعني باريس ما كلها نجوم كانت، لكن هسه يفرق يا صاحبي. باريس لا من الاساطير في ال team تقول باريس، عارف روحك overrated، عارف روحك توق موري، عارف روحك كلك ما تتشالك في طريق اللوري. اوه، عارف روحك توق موري، عارف روحك كلك ما تتشارك في طريق اللوري. يعني صاحبي انت لو كلك ما تتشارك في طريق اللوري يا صاحبي، اوي سولجا افحصك والله. روحك overrated، عارف روحك توق موري، عارف روحك كلك ما تتشالك في طريق اللوري. ممنوع دخولك هنا منطقة جامدين، في عيد ميلادك بطرشق البلالين، خانق ياسمين زي علاء الدين. اوه، ممنوع دخولك هنا منطقة الجامدين، في عيد ميلادك بطرشق البلالين، خانق ياسمين زي علاء الدين. اوه، يعني قال لها يا صاحبي ممنوع دخولك هنا منطقة الجامدين، يعني دي منطقتي انا يا صاحبي، دي منطقة الناس الدسيسة، منطقة الناس الأصلية. وقال لها انت في عيد ميلادك انا بطرشق بلالينك، يعني إن ماسك لها زلة يا صاحبي. ده سولجا ده كعب يا man. في عيد ميلادك بطرشق البلالين، خانق ياسمين زي علاء الدين، بقتبس من رقبتي طاشي للدين. الوش الحسن في غلاف المجلات، فكفك اللي ما نافين ديلو بيهم زبيرات. اوه، الوش الحسن في خلاف المجلات، فكفك اللي ما نافعين ديل وبيعوا زبيرات، يعني اي زول ما نافع فكفكوا وبيعوا زبيرات. اوه يا سولجا. المجلات فكفك اللي ما نافعين ديلو بيهم زبيرات، لعب نظيف ما فاولات، niggas بتضيف shout out ات، بخروني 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 ديل عيونهم حارة ممكن يسحروني. بخروني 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 ديل عيونهم حارة ممكن يسحروني. لا يا سولجا ديل بيسحروك يا صاحبي، لكن اعمل حسابك في زول كده ما بعرف سحر، ده بعرف ردم بس. بخروني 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 ديل عيونهم حارة ممكن يسحروني، ديل طلتهم ضارة دايما بيحسدوني، وصلتكم عشان كنتوا بتاخروني. الله صاحبي اللعب وبعدين خرز زرق عشان العين طالع قيمة دايس بنزين بكر يعني الاثنين. اوه، قال خرز الزرق عشان العين دايس بنزين بكر عيني الاثنين، يعني دايس امنص بكر عينه الاثنين. طالع للقمة يا صاحبي، بيكرعينه الاثنين دايس الأبو ما بتلحق الزول ده. انا العين طالع القمة دايس بنزين بكرعين الاثنين. قللنا نسبة انه ممكن نتلاقى صدفة، الدقن مقفل اعلى من درجة حرارة الغرفة. اوه، اقل لنا نسبة انه ممكن نتلاقى صدفة، الدقن مقفل اعلى من درجة حرارة الغرفة. يعني قال لا، اقل لنا نسبة انه ممكن نتلاقى صدفة، يعني اكتر من كده ثاني ما عنده لك حاجة، يعني اقل نسبة بس ممكن يلاقيك صدفة، بس الدقن مقفل اعلى من درجة حرارة الغرفة، يعني دقنه سؤال جدا معلم يا man. تلاقي صدفة، الدقن مقفل اعلى من درجة حرارة الغرفة. قيمت نفسي ما دايرك تغيمني، شكرا لك سيد الركشة اللي بيسمع لي حيوصلني واعمل. اوه، خيمت نفسي ما دايرك تقيمني، قال لي شكرا لك سيد الركشة اللي بيسمع لي حيوصلني. يعني قال لي يا صاحبي انا ما فاضي لك، ناس الركشة الجوكيه ديل اللي بيستمعوا له ده حيوصلوا القمة اللي هو ده واصل لها دي. عجيب، track جامد والله سول، يعني والله ال track ده ثابت يا صاحبي. انا في ناس كتير بتقول انا fans، لكن انا ما fans والله. انا صاحبي انا زول بس بيجي يحلل، بس ال track اللي عجبني بس بقول لكم هاي. يعني ما في ناس بتقول انا fans لحليم، fans لا لا يا صاحبي، انا زول بتاع تحليلات بس. فشباب بس لو استمتعتوا اعملوا like، share، subscribe عشان نتلاقى في التراكات الجاية، ودمتم في امان الله.